হুজুর আল্লাহর 99 নাম বলেন তো। আল্লাহর 99 নাম বলবো, কিন্তু দর্শক কি পছন্দ করবে? জি হুজুর। দর্শক পছন্দ করবে? জি জি। তাহলে বলা যায়। তাহলে ধরো, তুমি ধরবা? ধরো। هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور শেষ হইছে? পুরো 99টা নাম বলছি না? জি জি। হয়েছে।